بالخير يا عم شيخ. اهلا. لو سمحت اسال مدام اذا كانت عايزه حاجه قبل ما امشي ولا لا. اللي انا ما عايزاه جوا. ايه دول؟ بقيت حساب الشهر ومش عايز اشوف وشك هنا تاني. انا اسف. يعني ايه اسف؟ يعني حبي ليكي ما يتقدرش التمن. لانك سيفي الحقيقي. انت ازاي تكلمني بالطريقه دي؟ انت مين اللي عشان تكلمني كده؟ اتفضل بره. بره؟ تفتكري انت فعلا عايزاني اطلع بره؟ اه طبعا عايزاك تطلع بره. ايه؟ بس انا بقى افتكر انك عايزاني ايه ده؟ زي ما انا عايزك بالظبط. ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟